اهم حاجة في ال glow up هو اللبس، واللبس ما عمرو تيكون كامل بلا les accessoires. وانا كان ديما عندي هذا المشكل، حيت ديما ما كنلقاش les accessoires اللي يعجبوني، كنلقى داكشي سواقي، داكشي اللي كلشي لابسو، وحتى لقيتي شي حاجة زوينة كتكون دغيا كتكحال، دغيا كتحكك في عنقك. ما عمري لقيت داكشي اللي انا باغاه. وانا نقول ضروري غيكون بزاف البنات بحالي، وتوكلت على الله ودرت متجر نبيع فيه les accessoires اللي تيكونوا نادرين، اولا les accessoires اللي تيكونوا ما تيكحالوش، اولا les accessoires اللي تيكونوا ب qualité زوينة وماشي كلشي غيكون لابسهم. هادشي علاش حليت المتجر ديال فديوه Glow. وهذا المتجر هذا حرفيا درته بحب، لدرجة انه فاش كنت كنصايب اللوغو اختي كتضحك عليا، حيت كنصايب اللوغو وكنضحك وفيا البكيه، تنقول لها انا ما متيقاش انه درت واحد الحاجة كنت كنحلم بها من شحال هادي، من شحال هادي وانا كنحلم امتى ندير متجر ديالي. ملي كنت صغيرة كنقول لهم ما كرهتش ندير، كنعشق هاد ال plan هذا ديال البيع والشراء، كنعشقو وكنعشق انه واحد النهار نحل المتجر ديالي والناس يشريو شي حاجة انا كنصايبها ولا انا كنبيعها، ويعني vraiment شي حاجة كنبغيها ديال بصح. ولكن ما كنتش كنهضر فيها مع الناس بزاف، حيتاش كتعرف كنقول حاجة اللي كتبغيها ما تهضرش فيها. فقلت صافي فدوى بقاش تسناي، كتبها الله تكون دابا، donc تكون دابا. والمتجر ديالي دابا جبت فيه شوية ديال السلعة، بطبيعة الحال ما جبتش دابا معايا يلاه بديت، باقا ما جبتش بزاف ديال السلعة، ولكن جبت السلعة اللي شفتها انيقه وعجباتني. بحال دابا غنوريكم هاد ال collier، هاد البياسه هادي جبتها على قبل البنات اللي كيمشيو للبحر. هادي راها ما كتصديش ديال البحر وكتجي زوينة كما كتشوفوا في هذاك الصدف والنجمه ديال البحر. وانا شخصيا كنلبسها مع حركة بوركيني، تلبس هذاك الزيف اللي تيكون هكا غير نص هنا وكتبغي ديري حلقات في ودنيك وشي حاجة في عنقك. حرفيا هادي احسن style غادي يجي معاك، والثمن ديالها هي بالبواطه ديالها 65 درهم، 65 درهم البواطه والسلسله والطوانق. وكما قلت لكم راها ما كتصديش، يعني تعومي بها يعني اي حاجة. وانا متاكدة انه ما كنظنش شي وحده فيكم لاقيه هذا الموديل في شي بلاصة، مستحيل. وبالنسبة للبواطه حتى هي كتاخديها معاه، والبواطات حتى هما حاولت نجيب بواطات زوينين، لقيت بزاف ديال البواطات اللي خايبين، دايرين لهم الديكور ديال العراسات، داكشي ما زوينش، داكشي ديال العراسات ديال شحال هادي ماشي حتى ديال دابا. اما هادو واخا طالعين شوية في الثمن ولكن راهم زوينين، باش حتى راه حطيتي l'accessoire هكا في les bijoux ديالك هكا حطيتهم في بلاكات، تبقى تجيك هكا كارطونه فوق كارطونه فوق كارطونه، ويبقى عندك les boîtes هكا فنين ومرتبين. وكما قلت لكم كاين ال rose وكاين الابيض وكاين ال bleu marine. انا ما نضمنش لك انك ملي غادي تكوموندي غتلقايهم كاملين، ولكن انت غير ملي تكوموندي بغيتي اي لون قولوا لي اي لون، بغيتي نختار لك قولي انت اختاري ليا، بغيتي انت تعزلي قولي لي فدوى قولي شنو الالوان اللي بقاو باش نعزل منهم اللون اللي بغيت. وكاين موديل اخر جبتو دابا كنوريكم les modèles اللي جبت باش تعرفوا الذوق ديالي، باش ما تقولوش فدوى ذوقها مزوين. والموديل الثاني هو هاد الوريده هادي اللي زوينة انيقه وكتجي مع اي حاجة، وديال الصيف وديال عمرو دياب، هادي اللي دارتها تطلق اغنية عمرو دياب، واعرة خطيرة وثقيله، ماشي تسحبها شي حاجة خفيفة ولا شي حاجة، راها ثقيلة وحتى هي ما كتصديش، وحتى هي ديال الصيف وكتجي مع البواطه ديالها. هاد الموديل هذا والموديل الثاني بجوج بهم نفس الثمن، غتلقاهم في الصفحة ديال فديوه Glow. وانا باش نقول لكم واحد الحاجة، انا راه ما عزيزش عليا داك اللعب ديال الثمن سيري حتى ال privé، انا راه اي حاجة حطيتها غتلقاو الثمن ديالها محطوط، يعني ملي تدخلوا la page كونوا هانيين، اي موديل حطيته غنكون كاتبه حداه الثمن ديالو، اما لتحت تحت من ال reel اولا تحت من التصويره اولا في ستوريات اولا في ال commentaire غتلقاو الثمن. هادو هما ثلاثة ديال les articles اللي بغيت نوريكم في يوتيوب. الا بغيتو تشوفوا des articles اخرين ديروا abonner في هاد la page ديال فديوه Glow، تما فين غنكون كنحط السلعة. وهذه النمرة ديال الواتساب الا بغيتو تكومونديو اي حاجة، و livraison في المغرب كامل. الا كنتي بالنسبة للاثمنه ما عرفتش الصراحة بالضبط الشركة ديال التوصيل شحال دايرة، ولكن اللي عارفه هو الناس اللي في كازا كيديروا تقريبا 19 20 درهم، خارج كازا ما عرفتش الصراحة، يعني على حسب المدينة. قولي لي ونسول لك ونقول لك شحال الثمن ديال livraison. وهذا الشيء اللي كان في الفيديو ديال اليوم. ف الا بغيتو تضربوا طلع على la page دخلوا ليها وديروا فيها abonner، حيت من بعد غادي ندير عروض بزاف ديال شي اثمنه اللي vraiment خيالية غيعجبوكم، و des articles اللي غيكونوا فنين ان شاء الله. وهذه كانت هي المفاجاة اللي بغيت نوريكم في هذا الفيديو. وهادشي اللي كان الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم.